السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة ترند اليوتيوب. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن منتجات لاستر. المنتجات دي بصراحة أنا شفتها من على النت وعجبتني. بصوا بطريقة عجبتني جدا جدا جدا، تنكوا قولوا جدا من هنا لبعد بكره. بصراحه المفعول بتاعها فوق الفظيع وبتوفر في الوقت والمجهود بصوا كل حاجه حلوه. المهم هنبتدي مع بعض في اول منتج اللي انا دلوقتي ما بقتش اقدر استغنى عنه، وهو معطر اسمه فريدال. اسمه زي ما انتم شايفين كده فريدال، ماشي اهو. ولو تلاحظوا هنا برضو الغطا مكتوب عليه حرف الاف. اصلا ليه بوريكم كده ان الغطا مكتوب عليه حرف الاف وان مكتوب عليه فريدال؟ ليه؟ عشان لقيت نفس البرطمانات دي او الازازات دي، نفس الازازات ديت يعني في السوق، موجوده كده في السوق. بس ايه بقى، مش مكتوب عليها حرف الاف دي، مش مكتوب عليها حرف الاف، تمام. ومكتوب عليها فريداك بدل ال دي كي، بدل ال كي. دي ما بتبقاش الاصليه وما بتبقاش المعطر اللي بيديكي الريحه فوق الفظيعه. على فكره يا جماعه انا من النوعيه اللي انا بحب المعطرات والحاجات الجميله دي قوي، بس استخدمته. شوفوا بقى لي كام سنه عماله بستخدم في منتجات واسماء مختلفه وحاجات. من ساعه ما استخدمت المنتج ده وانا ما قدرتش ان انا استغنى عنه في حلاوته وجماله وريحته اللي بتنها مده طويله في البيت، وبيستخدم في المسح وفي الغسيل وبصوا جميل جدا. اي نعم، هي الازازه انا جايباها تقريبا بحوالي 70 جنيه، بس موفره معايا. شوفوا يعني انا جايباها 70 جنيه بس موفره. كنت بجيب كذا حاجه وتعدي 70 كمان في فتره قصيره، انما دوت بيعيش معايا وريحته فوق الفظيع. جبت كوبايه شفافه شويه عشان اوريكم كمان لونه عامل زي اللبن كده، فظيع فظيع يعني. يا ريت الله، يا ريت يا جماعه والله الريحه كانت توصل لكم عشان اوريكم قد ايه ريحته جميله جدا. غير ان هي جميله، غير ان هي الاحسن فيها ثابته، ان هي ثابته. ومثلا باخد مقدار منه على حبه ميه صغيرين برضو او حبه ميه، وارش بقى على الانتريه، على السجاد، على الستاير، في كل حاجه ريحته فوق الفظيع. يعني انا مثلا ريحه التانجو دي جميله جدا. هو الاتنين نفس اللون، بس دي بالتانجو ودي بالتوت البري، وهما الاتنين احسن من بعض في الروايح يعني. والعود ده بقى يا سلام، في بعد الصلاة، في صلاة الجمعة كده ولا يوم جمعة ترش منه. هو عود ترش منه تحسي كده ان انت في الكعبة، في يعني بيديكي حق كده بروحانيات جميلة كده يعني. والله بجد يا جماعة جميل جدا من الاخر، فظيع فظيع فظيع. غير الثبات بتاعه، كله كوم وثبات بتاعه وكوم تاني. نتنقل بقى لحاجه تانية اهو. شفتوا شكله عامل ازاي؟ نفسي الريحه تطلع لكم يعني. انا متهيألي من كتر ان ريحته حلوه قوي كده جميل. المهم ده بالنسبه للمعطر. هتكلم بقى عن تاني حاجه وهي ايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اهو ده مزيل دهون خفيف. يعني ايه خفيف؟ يعني مثلا تستخدمي لي البلاستيك وفي الالومنيا. مش عايزه اقول لكم بيعمل ايه في الالومنيا بيخليها بتبرق. يعني باخد نقطه صغيره واحطها وانا بغسل الالومنيا وكده، بيخليها لي بتبرق ويشيلك مثلا الخشب. لو في مثلا بوتاجاز جنب المطبخ بتاعك الخشب او على السيراميك او كده، بيشيل الدهون مية مية من غير ولا دعك ولا مجهود. يا دوبك بس حاجه بسيطه كده ويروح مطلع منها الدهون. جميل جدا بصراحه. ولا وكمان بستخدمه في ايه؟ يعني مثلا لما نكون عاملين اي اكله بتكون مدهنه قوي، اكيد يعني كلنا بنغسل مواعين وكده وبيمر علينا اطباق مدهنه الدهونه بتاعتها فوق زياده عن اللزوم مش طبيعيه. دوت بقى لما تحطي عليه نقطتين ولا نقطه منه، بصي بيمسح لك الدهون، ما بيخليلكيش اي اثر للدهون. بجد جميل جدا جدا جدا. نيجي بقى لايه؟ ده بالنسبه للدهون الخفيف، تمام. في حاجه كمان بقى، يا نهار ابيض، لاستر.
لاستر ده بقى يا جماعة انا مهما اتكلم عنه، مهما اوصف ومهما اقول، انا ما شفتش ولا هشوف منتج حلو جدا جدا زي ده. ليه بقى؟ لاني انا استخدمت حاجات كتير، يعني مثلا الباور والحاجة، يعني بصوا في حاجات كتيرة جدا استخدمتها وكده في الدهون، بس ما شفتش زي لاستر. والله العظيم يا جماعة، يعني لو في دهون تراكم السنين، مجرد رشتين وتسيبيها يا دوبك 10 دقايق بالسفنجة، مش بالسلكة وتدعكي، لا بالسفنجة، وهتلاقي كل حاجة مية مية، يعني كأنك لسه جايباها جديدة. البوتاجاز لو فيه ايه، حتى الشبكة ممكن تكون مسمرة، شبكة الفرن ممكن تكون مسمرة شوية من كتر الاستخدام، من كتر مش عارفة ايه، ما بقاش لونها ستانلس اللي هو اللي بيبرق، يا اما طفى، يا اما عليه دهون، لان يا اما لونه اسمر زي ما بقولكوا كده، يا اما لونه اسمر. مع لاستر ده هيرجع البوتاجاز بتاعكو جديد لانج، حتى لو البوتاجاز بتاعك مليان ايه وفيه ايه، هيرجعهولك جديد من اول وجديد. لاستر على فكرة انا كنت عاملة لاستر قبل كده، فيديو عن لاستر لوحده، ان شاء الله هتلاقوا الرابط بتاع الفيديو دوت في الوصف بتاع الفيديو، وان شاء الله هيتعرض لكم برضو في شاشات النهايه، في شاشه النهايه هتلاقوا فيديو كده مكتوب لاستر، ممكن تخشوا فيه تلاقوا لاستر ده. تمام. ده بالنسبه للاستر. لاستر ده جبار. وده ايه بقى؟ ده ملمع الخشب. بصوا بقى يا جماعه، انا كنت بوضب البيت وانا فوضى تراب ومش عارفه ايه، واخلي الدنيا مية مية. تمام. وامسح بقى من التراب واقول ايه ده البيت كده مية مية ايه وكده. لما شفت المنتج ده قلت اما اجيبه واجربه، اللي هو ملمع الخشب ده. مش عايزه اقول لكم ابهرني قد ايه بالنتيجه بتاعته. والله العظيم يا جماعه انا مش ببالغ، ابهرني بمعنى كلمه ابهرني. انتوا عارفين بقى، بعد ما نضفته ومش عارفه ايه وبلمع بقى، قلت اما المع قصدي الخشب، بلمعه بقى مديني احساس كأن الانتريه او العفش بتاعي لسه جاي، كأنه لسه جديد لانج. عارفين يعني ايه جديد لانج بجد؟ لا ومش كده بس، يعني انتوا عارفين مثلا في فراغات في الكرسي او الرسمه، النقشه اللي بتبقى في الخشب بتكون فيها تجاويف وكده وفيها تراب، ما كنتش حتى لو عملتها بميه، مع ان الميه غلط على الخشب، كنت بعملها بميه عشان مش بحب المنظر ده. وكده كان كمان ساعة ولا حاجة يرجع في وقتها تنضف، انما بالمية يعني وقتها تنضف، انما كمان ساعة ولا حاجة ترجع تاني شكلها مش عاجبني. المهم لما جبت ده بقى، مش عايزة اقول لكم، ما خليش طبعا حكاية الفراغات دي فيها تراب، ده اولا. ثانيا بيدي لمعة فظيعة، كأنك جايبة الحاجة جديدة، بجد بجد كأني جايبه الحاجه الجديده بالظبط. واللي عجبني فيه كمان، يعني مثلا جربت بقى قلت اما ايه، القماشه بقى بتاعته كنت انا بستخدمها وبمسح بيها، قلت اما ايه امشيها كده على التسجيل، يعني التسجيل انا منضفاه، لما جيت امسح بقى بالقماشه بتاعت لاستر دي خلاهولي بيبرق كأني جاي جديد. والله العظيم يا جماعه بدون مبالغه، بدون مبالغه، دي بالنسبه لتجربتي في ملمع الخشب. تمام. فظيع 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 بجد. تمام. نيجي بقى لايه تاني؟ ده بقى بريل المواعين. البريل دوت جميل برضو جدا وحلو وعجبني قوي قوي قوي، لانه اقل نقطة منه بتعمل رغاوي كتيرة جدا جدا، والرغاوي بالتنية مستمرية معايا لغاية الاخر، يعني واغسل كمية مواعين، يعني بصراحة بدون مبالغة عجبني اكتر كمان مليون مرة من البريل. يعني حسيت ان البريل جنبه مش حاجة. هو اللتر دوت انا كنت جايباه ب20، بس عجبني وبيقعد معايا فترة طويلة وما بيخلص على طول. تمام. ده بالنسبة للبريل بتاع المواعين، اسمه لاستر بقى، كله لاستر. لاستر ده فظيع. نيجي لايه تاني؟ الشاور. يا نهار ابيض، الشاور ده بقى يا جماعة المارو ميكس. الشاور مركز، هو مركز بمعنى كلمة مركز. ليه؟ انتوا عارفين الازازة مثلا لغاية هنا اهي، بص لغاية فين؟ هي لغاية اهي، هي لغاية هنا، لغاية هنا. بقالي بدون مبالغة برضو، بجد بجد يا جماعة بدون مبالغة، الازازة دي بقالها معايا اكتر من شهر،
وانتوا عارفين الصيف بقى والحر بتاعه والتلزيق بتاعه، على طول في استحمام عشان حتى الاطفال عشان الحمال مش عارفه ايه. المهم على طول في استخدام على طول. شوفوا بقى شهر، لمده شهر، وشوفوا انتوا والاسره بتستحموا، وشوفوا فاضل يعني ايه، وشوفوا فاضل فيه قد ايه لمده شهر بنستخدم في دول. بقول لكم كده ليه؟ عشان هو مركز جدا، مركز جدا، من اقل نقطتين عليه او 3 تكات منه في ليفة الاستخدام بتلاقيه رغة جامد، ولا ريحته فظيعة. تقريبا الجيران يعرفوا ان احنا بنستحمى من الريحة بتاعته، بجد ريحته بتنتشر بطريقة فظيعة. وعجبني جدا. انا قلت بقى بعد كده ان شاء يعني لما نجيب دوت ونستخدمه احسن لما اجيب مثلا من الشاور اللي هو العادي وبيخلص على طول. كنا برضو بنجيب بس ما بيقعدش بصراحة. ده الشاور بتاع لاستر ده يعني قعد معانا فترة طويلة جدا، عجبني جدا بصراحة. ده بالنسبة للشاور. نيجي في ايه تاني بقى؟ في بقى بتاع هنا الدبان. الدبان ده بقى ايه؟ دوت يعني مثلا على المغرب وكده الدبان بيقف اساسا على الشباك، برش بس رشتين 3 4 على الشباك وعلى البلكونه ومش عارفه ايه وكده، على هي بيتوسع على الشبابيك والبلكونات وكده. ومش عايزه اقولك بقى بعد نص ساعة ولا ساعة ماشي هتلاقي الدبان اللي كان موجود في البيت مرمي بقى هنا وهنا، تقعدي بقى تكنسي بس ما تلاقي بعد ما بترشي بعديه ما بتلاقيش دبانة في البيت، ما بتلاقيش دبانة في البيت. وملوش ريحة خالص خالص. يعني مثلا تقولي الاطفال ومش الاطفال، ملهوش ريحة نهائي نهائي نهائي. ومفعوله فظيع فظيع فظيع. هما يعني مش رشيت مثلا النهارده واحتاجه ان انا ارش بكره، لا، بتقعدي يومين 3 على ما تعوزي ان انتي ترشي تاني. تمام. ده بالنسبه للرش الدبان بتاع برضو لاستر. نيجي لايه تاني؟ على فكره الحاجه كلها مكتوب عليها خاص بالفنادق. ثواني كده هتشوف ولا لا؟ اهو منتج خاص بالفنادق والمستشفيات والمطاعم الكبرى. معظم المنتجات مكتوب عليها كده ان هي خاصه بالفنادق ومش خاصه بالاستخدام العادي. نيجي بقى هنا لايه؟ للسحر ده. ليه بسميه سحر؟ لان دوت يا جماعه مبيد سحري لاباده الحشرات الزاحفه مثل النمل والصراصير والبق والنمل الابيض. فعلا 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 ده مبيد سحري، اسم على مسمى. ليه بقى؟ لان كان في عندي صراصير صغنطوطه خالص كده. بصوا يا جماعه انا بنضف على طول وما بسيبش حاجه على الرخامه بالليل قبل ما انام، وكل حاجه متظبطه مية مية. وبرضو الاقي برضو حاجات بتستفزني كده وتطلع. وجربت رش وجربت حاجات ما فيش اي حاجه جابت معايا نتيجه. من ساعه ما جبت ده مش والله العظيم يا جماعه رشيت مثلا النهارده بكره يعني تاني يوم اقصد ما لقيتش اي حاجه ولا اي حاجه. كنت صراصير صغنطوطه كده بس بلاقي كده مثلا 3 4 كده على الرخامه حاجات بتستفزني كده. بس من ساعه ما رشيت ده بجد بامانه ما لقيتش تاني يوم على طول. تاني يوم ما شاء الله ما لقيتش اي حاجه، اختفوا ما تعرفش راحوا فين ما اعرفش. بس من ساعتها ما لقيتش اي حاجه. وحلو كويس جدا للنمل. وحتى لو ما فيش اي حاجه في المطبخ المفروض ان احنا برضو نرشه وعشان يعني ايه ما فيش حاجه يعني تيجي. تمام. وكوقايه يعني. ده بجد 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 سحري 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 سحري. تمام. بالنسبة لده خلاص. في ايه تاني بقى؟ في هنا لاستر بتاع الحمامات، بتاع الحمام. بصراحة برضو عجبني جدا برضو، وبيدي لمعة فظيعة جدا. والفوارق اللي هي بين الحيطة لو غامقة مثلا شوية او مش نظيفة برشة منه وتسيبها حاجة بسيطة وتيجي تدعكي تلاقيه رجعهولك جديد من اول وجديد. ولو في اصفرار، لو عندك حنفية بتنقط على السيراميك كده بتنقط وعملت اصفرار من كتر تنقيط، من رشة برضو او رشتين برضو بتلاقيها رجعهولك جديد، ما بيخفي كل حاجة. ده برضو السحري برضو السحري بالنسبة اللي هو بيعمله. ويا سلام بقى كان عندي على الحيطه بناتي مسكوا الاقلام وعملوها لي لوحه فنيه. عملوا لي اللوحه دي الحيطه لوحه فنيه، وقعدوا يشخبطوا بالقلم الرصاص والجاف. وبصوا بقى
جربت بقى ايه، جربت الكلوروكس الوان، وجربت فانيش، وجربت جربت كل حاجه على الحيطه ان الجف ده يطلع، ما طلعش. بجد يا جماعه جربت حاجات كتيره جدا ومسحت. انا متهيألي كان البياض بيروح والالوان دي ولا القلم الرصاص ما بيروح، مع انه قلت همسحه بالاستيكه وهيروح، ابدا ما طلعش خالص. جبت الاصفر بتاع الحمام ده ورشيت عليه رشتين وسبته يا دوبك دقيقتين 3 كده ودعكته، مش عايزه اقول لكم لقيته اختفى. يعني فعلا سحر، لقيته اختفى كده على طول. تمام. ده بالنسبه للاستر بتاع الحمامات. انا عرضت عليكم جميع المنتجات اللي انا كنت بستخدمها. حبيت اشارككم بالحاجه اللي انا حبيتها جبتها وعجبتني جدا، واللي انا بصراحه مش هقدر استغنى عنها. حبيت اشارككم بحاجه زي دي عشان لو حبيتوا انتوا كمان كده تجيبوا انتوا كمان. وبشكر نور الرحمن، هي مندوبة المنوفية، هي اللي بجيب منها الحاجة دي كلها. يا ريت بقى يكون الفيديو عجبكم وافادكم، وما تنسوش بقى اللايك، وان انتوا تشتركوا في القناة، واهم حاجة تفعلوا زرار الجرس عشان لما اعمل اي فيديو جديد يوصل لكم على طول. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.